السلام عليكم. معكم سونيا ديزاين. اليوم جيت لكم فيديو جديد ودرس جديد. والدرس ديال اليوم هو غادي نخيطاج. قبل ما نبداو الدرس ديال اليوم ما تنساوش تشاركوا في القناه وتبارطاجيو لا فيديو وتضغطوا على زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. اول حاجه ملي كنبغيو نديرو ماسك ديال الخيطاج عندنا هاد لي فورم. خديتهم انا هاد لي فورم هنايا. غادي نحاول ناخدو واحد السيركل. غنديرو سيركل هنايا. غنحاولوا نعطيو واحد كولور اخر باش يبان لينا. وغادي نديرو غنسيليكسيوني دائما كتسيليكسيونيو على لي فورم. سواء الفورم اللي عطيتي ولا لي فورم اللي عندك ولا ليماج ولا اي حاجه كتسيليكسيونيو على كل شيء بحال هكايا. فوالا هو غياخد ليا شنو غياخد ليا غير اللي داخل السيركل هو اللي غادي يبقى يبان ليا، اما داكشي اللي خارج السيركل غادي يمشي. الطريقه الاولى باش كنديرو ماسك ديال الخيطاج اللي دائما كنخدم بها انايا واللي دائما كنقول لكم خدموا بالكلافي لان طريقه سهله بزاف وكتسهل عليكم الخدمه. غنديرو كنترول 7. هذه هي الطريقه الاولى، كنترول 7. غادي نديرو الطريقه الثانيه شنو هي؟ كتكليكيو على بوطون دروا وكتجيو هنايا وكديرو كريي ان ماسك دي تريتاج. فوالا هذه الطريقه الثانيه. والطريقه الثالثه كتجيو هنايا اوبجي وكتجيو هنايا كريي ماسك دي تريتاج. هنايا كريي راه اوتوماتيكمون مكتوبه عندكم كنترول بلس 7 يعني كنترول 7 كيف قلت لكم في الكلافي يعني باختصار كنترول 7. فوالا يعني بحال ثلاثه الطرق كيكونوا بحال في الخدمه. غير الطريقه اللي انا كنحاول انني نعطيكم لا ميثود اللي سهله واللي ما تضيعش لكم الوقت باش انكم تمشيو هنايا تدخلوا الاوبجي وتبقاو يعني كتجيو. الطريقه السهله هي انكم كتسيليكسيونيو على لي فورم وكديروا كنترول 7 في الكلافي. هذه الطريقه السهله كتختصر عليكم الخدمه وما كتضيعش لكم الوقت. يعني دغيا يعني عندكم يعني انا كنقول لكم هاد الطرق ثلاثه وانتم كتختاروا اللي بغيتو، ولكن الطريقه اللي سهله بزاف هي الكلافي كنترول 7. غنرجعوا بكنترول زد. كيف كتشوفوا معايا عندي هاد لي فورم هنايا. غنحاول هادي نماسكيها. غادي ناسوسي هادي بكنترول جي كيف دائما كنقول لكم جروبي يعني. وغنعاود نرجع للسيركل. انا غنسيليكسيونيو كلشي. بغيت انا مازال هاد الفورم بغيت انايا مثلا هادي نهبطها شويه. شنو كنحتاجو؟ كنمشيو كتقدر كتمشي لهادي كتمشي للسيليكسيون اوتي سيليكسيون في وكتقدر تتحكم فيها يعني الشكل اللي بغيتي نتايا. يعني كتشوف غير الشكل اللي داخل السيركل حيت هو غيجمع لك غير السيركل الشكل اللي عطيتيه في السيركل. غادي نحاول انني غادي ندير هادي. اشنو هنا غادي ندير؟ انا غادي هاد السيركل غادي نديرو لاغيير بلان يعني غادي نخلي هاد لي فورم هما اللي غنخليهم في البروميير بلان. يعني بحال بغيتي تسيليكسيوني على السيركل وديرو في لاغيير بلان ولا هادي تسيليكسيوني عليها وديرها في بروميير بلان اللي بغيتو. دونك غادي نديرو بوطون دروا وغادي نديرو ديسبوزيسيون اون لاغيير بلان. نرجعوه هو في لاغيير بلان باش انا ندير ماسك دي تريتاج. غادي نسيليكسيوني على كلشي بحال كيف درت قبيله وغادي ندير كنترول 7 ديسبوزيسيون اون اريير بلان. غنسيليكسيوني على كلشي وغنديرو كنترول 7. هنا شنو هنا اللي غتبغيو تعطيوه باش ديروا الماسك ديال التريتاج مع الفورم دائما خصو يكون هو في بروميير بلان ما يكونش في لاغيير بلان. داكشي علاش ما بغاش يعطينا. الوغ هنايا بالنسبه لي فورم شفتوا معايا ثلاثه طرق كيف قلت لكم. الطريقه الاولى كنترول 7. الطريقه الثانيه كنديروا كليك بوطون دروا وكنديروا كريي ان ماسك ديال تريتاج. والطريقه الثالثه كنمشيو للاوبجي. غادي نحاول انني نعاودها لكم ان شاء الله في الفوتو اللي غنجبدوها دابا. غادي نمشيو نجبدو فوتو باش نديرو ليها ماسك ديال تريتاج.
حيت حتى الفوطو يمكن لك دير لها ماسك دي تريتاج كيف كتشوفوا بحال في لي فلاير كتلقاو شي صورة في وسط سيركل، هذيك راه داير ليها ماسك دي تريتاج، ولا في وسط ايطوال ولا في وسط اي فورم، هذيك راه داير ليها ماسك دي تريتاج. يعني ماسك دي تريتاج حتى هي مهمة بزاف في الديزاين. بالنسبة للفوطو دائما عمركم ما ديروا فيشي اوفغيغ باش تجبدوا الفوطو، هذا خطأ. غنقول لكم من بعد علاش. خصنا نكملوا نديروا فيشي امبورطي، هذه هي الطريقه الصحيحه باش تجبدوا لا فوتو. من بعد ان شاء الله غنشرح لكم علاش. غادي ناخذوا هاد لا فوتو، فوالا الفوتو غنديروا لها انكوربوريل. غادي ناخذوا سيركل، انا كنفضل السيركل حيت السيركل كيبين الفوتو. غناخذوا هاد السيركل. هنا السيركل ما كيبانش لك شنو باغي تاخد، مثلا الفوطو اللي باغي تاخد من الاحسن رجعها في كونتور باش يبان لك شنو باغي تاخد مثلا في هاد الصوره. دونك غادي نهبطوا هذه شويه بحال هكايا، غادي نديروا نفس الطريقه، غنحاولوا هذه نرجعوها فوق وغنديروا نفس الطريقه. الميثود الاولى قلنا كنسيليكسيونيو على الفورم والفوطو بجوج، دائما كتسيليكسيونيو على كلشي، كنديروا كونترول 7. هيا دارت لينا ماسك دي تريتاج، هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه عاوتاني كنسيليكسيونيو كلشي، كنكليكو على بوطون دروا وكنديرو كريي ان ماسك دي تريتاج، هذه الطريقه الثانيه. والطريقه الثالثه عفوا الطريقه الثالثه كنسيليكسيونيو على كلشي وكنمشيو لاوبجي وكنديرو ماسك دي تريتاج، كنديرو كريي. هما راه بحال يعني راه عندهم نفس الريزلطه، غير انا كنحاول نوريكم الميثود السهله كاملين، يعني الطرق كاملين باش تخدموا بهاد الماسك دي تريتاج راه هما اللي كاينين. هاد الثلاثه راه هما اللي كاينين، راني وريتهم لكم. والطريقه الاولى اللي سهله هي كونترول 7. فوالا كتعطينا هاد التصوير على هاد الشكل، كيجي بحال هكا التصوير على هاد الشكل. بغيتو تزيدوا ليها الكونتور، غنسيلي نجيب هذا نكوبي وحده اخرى، غنحيدو لها حنايا هاد نالي ماسك دي تريتاج، هو باقي عندنا هاد السيركل غنعطيوه كونتور، نعطيوه الكونتور ونزيدو فيه شويه وغادي نديرو لاليونمون غير باش تبان لينا ديك ليماج. حيت هادي كنخدم بها انايا بحال هكا في الكونسيبسيون ديالي، كنخدم بها بحال هكا باش كتعطيك واحد ليفي زوينه. وتقدروا تزيدوا فيها تزيدوا حتى لومبر ان شاء الله. مازال غنشرح لكم لومبر حتى هو في درس اخر، ما كنبغيش نطول عليكم لا فيديو باش يعني نعطيكم بحال بشويه بشويه، يعني باش كتعطي واحد الجماليه ديال ديك لا كونسيبسيون، كتجي عندها واحد كتبان بروفيسيونيل. يعني هذيك لا فوتو زدتي لها واحد الكونتور، عطيتيها واحد الاضاءه من الداخل ديال لا فوتو، ولا عطيتيها لومبر، يعني كتعطيك واحد كتبان بحال مخدومه بالفوتوشوب. الوغ هادشي اللي كاين. غادي نرجعوا نديرو كونترول زد، كونترول زد زد زد. فوالا هنا اشنو غادي نديرو؟ غادي ندير نفس الطريقه اللي درت في النوبه الاولى. غادي ناخذ هاد لا فورم وغادي ندير ديسبوزيسيون اون اريير بلان، وغادي نسيليكسيوني كلشي وغندير كونترول 7. هنا عطاني هاد الميساج. شنو قال لي زعما هنا في هاد الميساج؟ يعني ميمكنش دير لك ماسك ديال تريتاج. علاش؟ حيت دائما لا فورم خاصها هي اللي تكون في بروميير بلان. لا فورم اللي غتبغي دير بها الماسك ديال تريتاج عقلوا عليها، دائما تكون في بروميير بلان، ما تكونش في لاريير بلان. كيف قلت لكم انا درتها في لاريير بلان، ما بغاش تدير ليا الماسك ديال تريتاج. دونك ملي كديرها في بروميير بلان كدير كونترول 7 اوتوماتيكمون كتعطيك ماسك ديال تريتاج. هادشي اللي كاين بالنسبه للدرس ديال اليوم ديال ماسك ديال تريتاج. بالنسبه للتكست، بالنسبه اما نعطيكم حتى ماشي الفورم، يعني حتى التكست. انا غنكتب شي تكست هنايا، غنكتب تكست، ما عرفتش شنو غنكتب، مي غنكتبو بارفي اكزامبل باش تشوفوا كيفاش غادي ندير الماسك ديال تريتاج حتى في التكست. يعني حتى في التكست كتقدر دير الماسك ديال تريتاج. غنحاول نختاروا البوليس كل شويه. فوالا كنا له بوليس عند غرا باش
يبان لينا. انا شنو كنديرو مثلا، انا بغيت ندير ماسك دي تريطاج في هاد لافوت في التكست، غنسيليكسيوني كلشي وغندير كونترول زد. فوالا، وتقدروا تحكموا في هذا. فوالا، هنا نقدر نجي تاني هنايا نصغرها واحد شويه، غنسيليكسيوني كلشي وكنديرو كونترول زد. الطريقه الاولى ولا كيف قلت لكم كونترول زد، والطريقه الثانيه والطريقه الثالثه يعني عندكم ثلاثه طرق ديروها. انا غنحاول ندير هاد الريكتونغل باش تبان لكم التصويره. درت هاد ريكتونغل في النوار باش تبان لكم التكست، يعني كيف وتبان لكم لا فوتو كتجي زوينه. هذه يعني تقدروا ديروا ماسك دي تريطاج في التكست، في لي فورم، بالنسبه لا فوتو اي حاجه. يعني هذا ماسك دي تريطاج حتى هو مهم بزاف في الديزاين. فوالا الدرس ديال اليوم سهله، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه اكثر. واللي عنده شي تساؤل يخليه ليا في الكومونتير. وما تنساوش تشاركوا في القناه، انا كنعاود نقولها ما تنساوش تشاركوا في القناه، هكا كتزيدوا تدعموني، كتزيدوا تشجعوني اكثر باش نزيد نعطيكم اكثر. يعني كل ما شجعتوني اكثر كنزيد ان شاء الله نعطيكم اكثر. انا اكيد ما غنبخل عليكم حتى شي حاجه، وبغيت كلشي يستافد ان شاء الله. واللي عنده شي تساؤل يخليه ليا في الكومونتير غادي نجاوبو ان شاء الله. وبلا ما نطول عليكم، يلا السلام عليكم.